سلام حبوبات، وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم يا حبوبات يا بنات، كما قاعدين تشوفوا قدامكم طابلة شريتها قبل، شريتها كما طلعت la mode تاع طوابل تاع القزاز اللي لصقوا فيهم البلازما دومكا، ودركا نشوفها باللي ما عادتش تتوالم اطلاقا مع ديكور تاع الصاله تاعي. حبيت نشري واحدة اخرى، الحق تاع ربي نلقاهم غاليين وما همش solides خلاه، وهي solide ما شاء الله. لهذا راح نغير الديكور تاعها ونخليه يتماشى مع الديكور اللي في الصاله تاعي اللي هو كله blanc و doré. اول حاجة باش نبداها راح نبدا نغير لها رجلها. شفتوا البنات هذوم يلصقوهم في les banquettes، يديروا واقيلا واحد 8000 هاك، المهم اقل من 10,000. صبغتهم في ال doré لانه هما ما يجوا كيما هاك، يجوا كيما هكا، ولكني صبغتهم في اللون ال doré. وراح نعاود لهم نشوف كيفاه نلصق لهم. هي من التحت يا تلصقها، لكان عندك تاع لوح اي تلصق لك في ساعة، بصح تاع القزاز يا تلصقها باللصقه تاع الباتيكس، يا كيما انا ثقبت لها هنا في النص، جبت سكين حطيته في النار ودرت لها ثقبه باه نلصق فيها. دوكا تشوفوا بالصورة تشوفوا احسن. هاي المهم نقلبوها ونبداو الخدمة ونشوفوا كيفاه تطلع، العلم لله كيفاه تطلع. كيما تشوفوا البنات ما تصوروش قداه solide وقداه ثقيلة، ربي يبارك. لهذا حق ربي كنت راح نمدهم بعد كلش غالي، الحق تاع ربي كلش، يعني طوابل jetables خلاص تلقاها 1,200,000. شوف البنات نحينا الرجل تاعها هادي ونحاولوا نجيبوا هذيك نجربوها، هاني نجرب معاك زيت ما عباليش. نجيبوا هذه الرجل نحاول نجيب الرجل هادي ونحطها هنا. كيما قاعدين تشوفوا البنات اثقبتها الثقبه هادي، ما صلحتش لانه جا هو اطول من l'axe هذاك. راح نقعد نتفرج ما نخدمهاش impossible. قالت الطفل ثقبتها ثقبه من même temps هي تقدم ويجي شكلها مليح، يجي شكلها مليح. دخلتها هكا ونفيسها عادي بال vis هذا. دوكا نكملهم الكل ونرجع لكم. كيما قاعدين تشوفوا البنات ثقبتها من الجهة الاخرى. تعلموا البنات مش حاجة ما لقيتيهاش ما تحبسي، ديما فركتي على حل اخر. ثقبتها من تجي من ورا ديك تتحط ما تبانش خلاص، ما يهمنيش فاهله، المهم تكون حاكمه وبرك. OK هاي نكمل الاخرين ونرجع لكم. ودرك البنات كيما قاعدين تشوفوا انسان نديرها لكم كل في الحلوة البنات. شوفوا الرجلين قاعدين تشوفوا. OK دركا واش راح ندير دركا؟ obligé علينا هذا كل اي حاجة argent راح تولي doré، ومن بعد هادو نقلبهم بيض. تبعوا معايا الطريقة وشوفوني واش ندير. كيفاه نقلبها doré؟ نقلبها بالصبغه هادي ها اللي متابعين فيديوهاتي اللي نخدم غير بها، pigment couleur قداه هادي، لا اعطاها لي 5000 ما فنخدم 60,000. انا مانيش في تطلع لي doré ولا لا. نخوضها تلقاها معبيه زيت normalement، في الحق نقص لها خلاص، نخلي غير الطرف برك ينسبغ بيه على خاطر تولي ما تلصقش. عبالكم البنات كلحني ما عطانيش اللون اللي حبيته انا، داك ال doré ال doré. فهمتوني؟ شريو 60,000، ما تشريوش هدية 509 وما نشفيوش، تلقوها مكتوب فيها 60,000. نسيت حتى من شريت هذيك، غير القو برك درك حتى من الدورية دي فضت. نبداو نصبغو على بركة الله، ان شاء الله تلصق لي. عبالك من البنات ماهيش مليحة خلا، لازمني ندير لها couche ونعاود بالاخرى، فهمتوا؟ مش الدورية داك الذهباني كما نقول انا، جاي كي النحاسي واحد الزي. المهم ندي بانو باها ونعمل عربي. المهم نشوفها كيفاه تطلع في الاخر. قلت لكم اي حاجة تكون في ال argent راح نقلبها في ال doré. وبحكم اني شريت ماركات ياسر تاع الصبغه، la meilleure صبغة هي ادي، بصح الرقم تلقوه من الرقم كيما هادي ماركة واحدة اخرى خلاص اللي ملفه نشراها انا مكتوبة فيها 60,000، تطلع doré تيحه تحفة، نقول لكم تحفة تحفة. اصبروا دوك نجيب لكم حوايج صباح الماء وتشوفوا الفرق. شوفوا البنات، شوفوا تاع 60,000 هادي الماركة تاعها 60,000. شوفوا ال doré تاعها زي ما هي، شوفوا هادي ال doré تاعها زي ما هي، فهمتوا قصدي؟ المهم نكمل انا نطلي الرجلين هذا الكل باه وش voilà، حتى ادي نطلع شوي هاكي. هادي الحاشية تاع OK، نديرها داير ساير. واي حاجة كيما انتم تكون مثلا عندكم في اللوح، ماشي محكم تاع قزاز الطابل مثلا تاع لوح، كيف كيف الرجلين تاع اللوح الكل نسبخهم بال doré، نبدلهم. هذا الرجلين هذوما الناس اللي يسكنوا في بن مهيدي والطارف وعنابه تلقوهم وين طبقات، كاين محل يبيع الافرشه هذوم كيما نفرش الارض تاعي هذا، او خاطي dalle de sol البنات، او gel flex. OK، عند الحانوت تاعو اللي يبيع الحوايج هذوم تلقوا يبيع عنده رجلين هذوم والفكاير، حانوت مقابل طبقات. تفكروا انا اللي بصعوبة باه نلقاهم الحوايج هذوم، باه نروح نفركت ونلقى بصعوبة. وانا قاعدة نقول لكم في الحل في ساعة. ربي عايش لي خاي مسكين كموله العزيز ليكم، ما جاش هو يديني كل نروح معاه نبي راجلي حانوت الاول دير rond-point ودور. ها المهم نكمل البنات نسبخها، سأعود بعد قليل. ها البنات كما قاعدين تشوفوا هاو جاني كينان، صبغتهم بصح مش ال doré اللي حبيته، بصح normal. نهار اخر كي نخرج ونلقاها الصبغ ما تقطعتش نزيد نعاود نشري ونعاود لها couche اخر. صبغت هادو الكل، صبغت السفيفه هادي. دركا كيفاه نقلبها بيضاء. عندك اختيارين، متخمش ولدي، عندكم اختيارين، يا تجيبوا الصبغه وتصبغوا، او تجيبوا ال rouleau. روح جيب لي ال rouleau كي نحال. جيب لي ال rouleau ولدي. هذا ال rouleau يتباع في الحوانت الكل، الناس اللي يسكنوا في بن مهيدي هنا وسيدي قاسي. voilà هاي تلقوه في supérette عايدة، 10 مترات ب85,000. هو مش ماركة مليحة الحق، في ساعة يتقطع ويبين، بصح الله غالب. يعني كي يعود عبد زارب normal. انا راح ندير deux couches فوق بعضاهم باه تطلع، باه ما تبينش. كل واحد يديرها كيما حب هو. اللي عندها صلاة في ال rose تغلف بال rose. انا محسوب حوايج اللي راح نديرهم باذن الله noir و argent و blanc، لهذا انا راح نديرها كيما هاك. نجيبوها البنات ونشوفوا كيفاه نبدو نغلفو. OK، هاي طلعتكم الفوق، نبدو نغلفو عادي. هو هذا اصلا اكن تلقاو فيه لصقه تاعو. OK، يعني كي تنحي هاك، شو استنى يلصق طول. ها OK، غير تلصقي البرك على حسب الطابله تاعك كيما انا، ها وفقط. درك نلصقهم باه ما يجينيش الفيديو طويل ونرجع نعطهم لكم حبوباتي، واعطوني رايكم جات ملاحة ولا لا. وكيما تشوفوا حبوباتي في الاخير على واش حصلت. شوفوا الرجلين كيفاه عاد doré، يعني تحولت الطابله من شكل عادي لشكل كلاسيكي. من الفوق التزيين خليته تزيين جبت من الكوزينة باك، مش التزيين الحقيقي، حتى نكمل نسبغ الصاله ونحط الدوزان تشوفوهم على طبيعتهم باذن الله. يعني هذا فقط، هاي مازلت حتى ما غسلتش ما حكيتش الدنيا. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم، واعطوني ارائكم كيفاه كانت وكيفاه ولات، وقبل كانت احسن ولا درك كانت احسن. وبالطبع كي نحطها مع الديكور راح يتبان لكم وعلاه انا درتها كيما هاك. وما تنسونيش البنات بال like والاشتراك من فضلكم.